Salam alaikum, et nous la série d'exercices في الدرس chimie suivi d'une transformation chimique. Alors, on deuxième l'exercice 6. Alors, soit la combustion complète du propane, C3H8, يعني عطاونا la formule ديال le propane, dans le dioxygène, donnant du dioxyde de carbone et de l'eau. يعني عطاونا les réactifs وعطاونا les produits باش نقدروا نكتبوا l'équation. يعني question 1, écrire l'équation de cette réaction en utilisant les nombres stoichiométriques entiers les plus petits possibles. يعني غادي نكتبوا هاد l'équation de la réaction équilibrée. Alors pour les réactifs, on a le propane et le dioxygène. Alors le propane c'est C3H8 plus le dioxygène c'est O2. Alors qui عطيونا les produits. Les produits ديالنا هما le dioxyde de carbone يعني CO2 plus l'eau c'est H2O. Alors, il faut équilibrer l'équation. On dit qu'il y a 3 atomes de carbone ou il y a un atome de carbone. Alors là, il faut multiplier par 3. Alors pour l'hydrogène, il y a 8 ou il y a 2. Alors là, on va dire 4. On va dire l'oxygène. Alors l'oxygène, les atomes d'oxygène font les réactifs qui ont 2. Ou les produits qui ont 3 fois 2, c'est 6. Ou qui ont 4. parce que 4 on va dire 1. يعني 4 atomes d'oxygène plus 6 atomes d'oxygène يعني 10 atomes d'oxygène وبالتالي غادي نضربو هنايا في 5 يعني 5 fois 2 غادي تكون حتى في لي رياكتيف كاينين 10 ديال لي اتوم d'oxygène وبالتالي كتكون عندي واحد l'équation équilibrée. De dessiner les tableaux d'évolution pour les deux systèmes ci-dessous. Le premier correspond à un état initial constitué de 2 moles de propane et 7 moles de dioxygène. Déterminer l'état final du système. Le second correspond à un état initial constitué de 1,5 mol de propane et 7,5 mol de dioxygène. Déterminer l'état final du système. Alors هنا شنو غادي نديرو يعني في كل حالة غادي نرسمو هاد لو تابلو ديفولوسيون ولا كنسميوه لو تابلو دافونسمون. alors في هاد الحالة الأولى خدينا في الأول 2 مول دو بروبان et 7 مول دو ديوكسيجين. يعني شنو اللي غادي يتغير في الحاله الثانيه غيتغيروا هاد لي كونتيتي دو ماتيير اللي خدينا ديال لي رياكتيف. الوغ في كل حاله فوقاش ما كنبدلوا هاد لا كونتيتي دو ماتيير اللي خدينا في الاول ديال هاد لي رياكتيف بطبيعه الحال راه غادي تبدل حتى ليطا فينال ديال هاد لو سيستيم. اذا كنرسموا لو تابلو دافونسمون بنفس الطريقه. الوغ بالنسبه للحاله الاولى اللي خدينا فيها 2 مول دو بروبان الوغ في ليطا انيسيال كناخذوا 2 مول دو بروبان كنكتبوا هنايا 2. الوغ هنايا راه كنكتبوا لي كونتيتي دو ماتيير اون مول. الوغ هنايا كناخذوا 2 مول دو بروبان مع 7 مول دو ديوكسيجين. الوغ في ليطا انيسيال لا كونتيتي دو ماتيير ديال هاد لي برودوي تيغال 0 يعني مازال ما بداو يتكونوا لنا هاد لي برودوي. في ليطا انترميديير يعني دابا راه بدات هاد لا ترانسفورماسيون وبالتالي شحال غادي يكون لا كونتيتي دو ماتيير ديال هاد لو رياكتيف هي لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال موان اكس. الوغ بالنسبه لو ديوكسيجين الوغ شحال غادي تبقى لا كونتيتي دو ماتيير ديالو سي 7 موان 5 اكس يعني ضروري كنضربو في هاد لو كوفيسيون. بالنسبه لهاد لو برودوي الوغ غادي تبان واحد لا كونتيتي دو ماتيير ديال 3 اكس وبالنسبه لهاد لو برودوي غادي تبان واحد لا كونتيتي دو ماتيير دو 4 اكس. الوغ في ليطا فينال قلنا غير هاد اكس ماكس يعني هاد اكس هاد لافونسمون كنعوضوه باكس ماكس يعني كيكون هاد لافونسمون ماكسيمال. الوغ سي 2 موان اكس ماكس سي 7 موان 5 اكس ماكس. راه ما كتبدلش الطريقه باش كنرسمو هاد لو تابلو. هنايا 3 اكس ماكس يعني هنا كنستعملو هاد لو كوفيسيون ستوكيومتريك يعني الا كانوا عندنا في الاول غالطين راه كلشي غادي يمشي غلط. الوغ سي 4 اكس ماكس. الوغ باش نحددوا ليطا فينال ديال هاد لو سيستيم ضروري ما نحددوا اكس ماكس لان الا عرفت هاد لافونسمون ماكسيمال شحال غادي نعرف ليطا فينال ديال هاد لو سيستيم. يعني هادو هما لي كونتيتي دو ماتيير في ليطا فينال. الا كنت عارفه شحال هي اكس ماكس الوغ غادي نعرف هاد لي كونتيتي دو ماتيير في ليطا فينال. يعني في الاول كنمشيو بنفس المراحل يعني كنديروا جوج ديال الفرضيات. ليبوتيز الاولى ان هاد لو بروبان هو لو رياكتيف ليميتون. الوغ الا كان لو رياكتيف ليميتون راه لا كونتيتي دو ماتيير ديالو في ليطا فينال هذه هي لا كونتيتي دو ماتيير في ليطا فينال ايغال 0. كنحسب في هاد الحاله شحال هي اكس ماكس كندير اكس ماكس 1 يعني في هاد الحاله في هاد ليبوتيز الاولى اللي حطيت الاولى
الوغ ايت ايغال كنلقاو 2 مول. في المرحله الثانيه كنقولوا بان O2 يعني لو ديوكسيجين هو لو رياكتيف ليميتون. الوغ الا كان هو لو رياكتيف ليميتون هاد لا كونتيتي دو ماتيير في ليطا يعني هاد لا كونتيتي دو ماتيير ديالو في ليطا فينال ايت ايغال 0 وبالتالي كنحسب هاد اكس ماكس 2 وكنقارن هاد لي فالور اللي لقيت هاد اكس ماكس في هاد ليبوتيز الاولى و اكس ماكس في ليبوتيز الثانيه وكناخذ لا فالور الصغيره يعني اكس ماكس هي 1.4 مول. الوغ دابا منين عرفت هاد اكس ماكس شحال الوغ نقد نحسب دابا لي كونتيتي د ماتيير في ليطا فينال يعني نبدا نعوض اكس ماكس بلا فالور ديالها اللي هي 1.4. الوغ بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير فينال ديال C3H8 يعني ديال بروبان سي 2 موان 1.4 كنعوض هادي بلا فالور ديالها الوغ كنلقى سي 0.6 مول. بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير ديال لو ديوكسيجين الوغ غنلقاو 0 بطبيعه الحال لان في ليطا فينال هاد الاكسجين ما غاديش يبقى لانه هو لو رياكتيف ليميتون. الوغ بالنسبه لو ديوكسيد دو كربون الوغ في ليطا فينال لا كونتيتي د ماتيير ديالو سي 3 اكس ماكس كنعوض اكس ماكس ب 1.4 مول الوغ كنلقى سي 4.2 مول. نفس الشيء بالنسبه للو الوغ لا كونتيتي د ماتيير ديالو سي 4 اكس ماكس الوغ سي 5.6 مول. نرجعوا لهاد لو رياكتيف ليميتون. الوغ الا كنتو فهمتوا الدرس مزيان راه خص يبقى يبان لكم شكون هو لو رياكتيف اللي غيكون ليميتون اون فوا تكتبوا هاد لا رياكسيون. الوغ شنو كتعني هاد لا رياكسيون؟ بان اون مول ديال هاد لو بروبان الا تفاعلات مع 5 مول ديال لو ديوكسيجين في ليطا فينال ما غاديش نلقاو هاد لي رياكتيف غيتكون لنا 3 مول ديال CO2 مع 4 مول ديال H2O. الوغ قلنا الا خدينا اون مول خصنا ناخدو 5 مول ديال لو ديوكسيجين باش يتسالاو في مره. الوغ حنا شنو خدينا 2 مول ديال هاد لو بروبان. الوغ الا خدينا 2 مول شحال خاصنا ناخدو ديال لو ديوكسيجين 10 مول بالتالي حنا خدينا غير 7 مول. الوغ شكون اللي غادي يتسالى الاول اللي قليل الوغ هذا هو لو رياكتيف ليميتون. في هاد الحاله هذا هو لو رياكتيف اون اكسي يعني اللي موجود بوفره. يعني في الاول كان خصنا ناخذ الا خدينا 2 مول من هذا خصنا ناخذ 10 مول من لو ديوكسيجين باش يتسالاو في مره وما يبقاش شايط شي واحد فيهم ولا شي واحد فيهم يتقاضى قبل الاخر. الوغ غنفهموا هادشي مزيان في هاد لو كا الثاني. اذا كنرسموا عاوتاني لو طابلو بنفس الطريقه. شنو اللي كيتبدل هاد لي كونتيتي د ماتيير ديال لي رياكتيف في ليطا انيسيال. الوغ في ليطا انيسيال x est égal 0 لا كونتيتي د ماتيير ديال لو بروبان سي 1.5 مول ديال لو ديوكسيجين 7.5 مول ديال لي برودوي سي 0 مول. الوغ بالنسبه ليطا انترميديير سي 1.5 كتنقص منه واحد لا كونتيتي د ماتيير اللي هي x. الوغ هذا سي 7.5 موان 5 فوا x. هنا غادي تبان واحد لا كونتيتي د ماتيير دو 3x وهنا واحد لا كونتيتي د ماتيير دو 4x. الوغ في ليطا فينال غادي نعوضو x ب x ماكس يعني كيكون لافونسمون ماكسيمال. دو ليطا فينال ديال هاد لو سيستيم خصنا ضروري ما نحددو لافونسمون ماكسيمال. الوغ كنتبعوا نفس المراحل يعني كنفترضوا بان في الاول هذا هو لو رياكتيف ليميتون هو لو بروبان. الوغ لا كونتيتي د ماتيير ديالو في ليطا فينال ايت ايغال 0 كنحسبوا الا كان سي ايغال 0 شحال x ماكس غنلقاو سي 1.5 مول. الوغ الا افترضنا بان هاد O2 هو لو رياكتيف ليميتون الوغ لا كونتيتي د ماتيير ديالو في ليطا فينال ايت ايغال 0 الوغ x ماكس كنلقاو عندهم ميم فالور. الوغ في هاد الحاله كيكونوا هاد لي دو رياكتيف سو سون دي رياكتيف ليميتون يعني بجوجهم كيتسالاو في نفس الوقت باش كيتكونوا لنا هاد لي برودوي. الوغ في ليطا فينال ديال هاد لو سيستيم بطبيعه الحال غادي تكون لا كونتيتي د ماتيير ديال لو بروبان و ديال لو ديوكسيجين 0 يعني بجوجهم ما غاديش يبقاو في ليطا فينال. الوغ شحال غادي تكوننا ديال لو ديوكسيد دو كربون سي 3 فوا x ماكس. حددنا شحال هي x ماكس كنعوضوها كنلقاو سي 4.5 مول. وبالنسبه لا كونتيتي د ماتيير دو H2O سي 4 x ماكس الوغ سي 6 مول. يعني في هذه الحاله كنقولوا بان هاد لو بروبان اي لو ديوكسيجين سون اون بروبورسيون ستوكيومتريك يعني بيناتهم واحد التناسب. يعني الا خدينا هاد لا كونتيتي د ماتيير ديال لو بروبان وقسمناها على هاد لو كوفيسيون ستوكيومتريك اللي في هاد الحاله 1 كنلقاوها كتساوي هاد لا كونتيتي د ماتيير ديال لو ديوكسيجين وقسمناها على هاد لو كوفيسيون ستوكيومتريك. يعني في هاد الحاله كنقول بان عندي ميلونج ستوكيومتريك.
الوغ الا بغيتي يكون عندي واحد لو ميلونج ستوكيومتريك، يعني واحد لو ميلونج اللي في ليتا فينال ديال هاد لا رياكسيون ما نلقاش فيه هاد لي رياكتيف، خصني دائما ناخذ واحد لا كونتيتي د ماتيير هنا لا قسمتها على هاد لو كوفيسيون كتلقاها كتساوي هاد لا كونتيتي د ماتيير اللي غادي ناخذ هناها الا قسمناها على هاد لو كوفيسيون ستوكيومتريك. رجعنا دابا للحاله الاولى، يعني فاش خدينا 2 مول ديال لو بروبان شحال كان خاصنا ناخذ ديال لو ديوكسيجين باش يكون عندي واحد لو ميلونج ستوكيومتريك، يعني واحد يعني في الاخير لقى هنايا 0 يعني لا كونتيتي د ماتيير ديال لي رياكتيف في الاخير يكون 0. يعني الا خديت هنايا 2 مول ديال لو بروبان خاصني ناخذ 10 مول ديال لو ديوكسيجين. الوغ هنا 2 خاص هنا ضربت في 2 حتى هنا خصني نضرب في 2، يعني غادي تعطيني 10 مول ديال لو ديوكسيجين. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي اللي كتكتبوا في هاد لو طابلو، يعني ما تكونوش غير حافظين لو طابلو مي تكونوا فاهمين شنو كتكتبوا فيه، لان الا فهمتوه مزيان راه ما غاديش تلقاو مشكل حتى العام الجاي ان شاء الله، لان غادي تستعملوا بزاف هاد لو طابلو دافونسمون.